المغاربة اللي انتخبوا واختاروا الناس اللي غادي يديروا القانون الدستور اللي هو اسمى قانون في اي امه. فالدستور خصنا ننتخبوا الناس اللي غيديروه. دابا الانتخابات اللي كاينه اللي كيدويو عليها، كنشوفوا الحملة الانتخابية في التلفازه، ما كيهضروا غير الناس اللي باغيين يشاركوا، يعني الناس اللي مقاطعين ما عندهمش الحق يشاركوا في الاشهار، في الاعلانات، يقولوا الراي ديالهم في التلفازات العمومية. وهذا الشيء ماشي ديمقراطي. يعني في اي بلد حق الامتناع عن التصويت هو حق التصويت كيفو كيف حق المقاطعة. دابا كاين ميز، الناس اللي باغيين ينتخبوا عندهم الحق يدويو في التلفازه، الناس اللي ما باغينش ينتخبوا ما كيهضروش، ما عندهمش الحق كاع يدوزوا في التلفازه، لا الاولى لا الثانية.